جحا لم يكن في الدار. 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 يبدو أنك غير مصدق لكلامي يا صالح. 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 لكل منا رأيه وعقله. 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 يا جماعة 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 يا جماعة. كيف يكذبني هذا الرجل؟ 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 لا يجب أن نضيع الوقت. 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 هيا يا دهمان، هيا يا دهمان، هيا يا دهمان، هيا يا دهمان، هيا يا دهمان. هيا بنا لنحمل الأواني والقدور. هيا هيا. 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 خذ. ما هذا؟ هذا درهم آخر. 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 اشتري به شيئا من السمن والعسل. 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 أشتري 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 شيئا من السمن والعسل. أما قلت إن الأواني تحتاج إلى القوت؟ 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 طبعا يا أبا السعد، طبعا يا أبا السعد، طبعا يا أبا السعد، طبعا يا أبا السعد، طبعا يا أبا السعد. أفسحوا الطريق، أفسحوا الطريق. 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 خذ يا زحى، خذ يا زحى، خذ يا زحى، خذ يا زحى، خذ يا زحى. ماذا تفعل هنا يا صابر؟ ماذا تفعل هنا يا صابر؟
ماذا تفعل هنا يا صابر؟ ماذا تفعل هنا يا صابر؟ ماذا تفعل هنا يا صابر؟ أجئت لتهزأ مني أيها الظريف؟ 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 وماذا تريد؟ وماذا تريد؟ وماذا تريد؟ وماذا تريد؟ وماذا تريد؟ ألا تخجل من نفسك يا جحا؟ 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 وعلام الخجل؟ وعلام الخجل؟ وعلام الخجل؟ وعلام الخجل؟ وعلام الخجل؟ تطيل الغياب خارج الدار، تطيل الغياب خارج الدار، تطيل الغياب خارج الدار، تطيل الغياب خارج الدار، تطيل الغياب خارج الدار. أنت على حق يا صابر. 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 أنت على حق يا صابر.